الآن أيضا عندك ضمن الكونكشن بريسنج كونكشن، إنه لما يكون عندك بريسنج معين فعندك هذه أنواع الكونكشن يمكن تطبق عليها. إضافة إلى ذلك عندك في الديتيلز خاصة أيضا في عملية الكونكشن، مثل ما تلاحظ هذه مجموعة من الديتيلز. مثلا لو تاخذ البيس بليد بهذا الشكل راح يقول لك إنه هنا أنا لاحظ بده يعطيك تلميحات، يقول لك بيج بارت، أقول له هذا عندي البارت، يقول لك بيج بوزيشن، راح اقول له انه هذا عندي البوزيشن بالضبط، انه يكون عندنا هنا نقرا واحده بهذا الشكل راح يبدي يعمل لك هذه البليت. اوكي نفس الكلام ده يعني يتكرر عندك مع البليس بليت اخرى وجميع. يعني من تاخذ انت عندك هذا الكمبوننت ايش راح يقول لك؟ يقول لك في الاسفل مجموعه الامور اللي هو يتطلبها حتى يعمل هذا الكونكشن. وايضا عندك الاوف شور، وايضا عندك مجموعه من الستيرز اند ريلينج اللي بعض هذه الامور طبعا راح نتطرق لها في قسم الابلكيشن كومبوننت. طيب ايضا عندك هذا الان احنا دخلنا ضمن الانجينيرنج، راح تجد ايضا عندك كونكشن كثيره من ضمن الستيل، وتذهب للستيل راح تجد عندك مجموعه الكونكشن بيم تو بيم كونكشن، نفس هذه الامور لكن مضافه الها بيم تو كولم ديتيلز، نفس هذه الامور بالضبط لكن بعض الاضافات الاخرى. ايضا راح تجد انه قسم خاص في الكونكشن بشكل عام هو بدأ انه يجيب لك كل انواع الكونكشن المتوفره الان ضمن الداتابيس، من ضمنها الهيدنجز ايتم. لو تضغط عليه بهذا الشكل راح يبدي انه هو يخفي لك الهيدن ايتمز بشكل عام. لما تخفيها طبعا راح يظهر لك كل الكومبوننت اللي موجوده عندنا. طبعا اذا الكونكشن تلاحظ موجوده لك ضمن الانجينيرنج ضمن الستيل، وايضا ضمن الستيل هنا وضمن الكونكشن بشكل عام.